السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله غادي نخدمو لا بارتي نيميرو 2 دو ليكزامان اللي ديجا خدمناه. دونك كنا درنا لا بارتي نيميرو 1 هي هادي، غتلقاوها في لافان ديال هاد لا فيديو ديالها. الوغ هنايا كنا شفنا لا ترانسميسيون دو جين، دونك في دي هيبريديزم في لي ديبلويد. هنايا غادي نشوفو تري هيبريديزم، يعني لا ترانسميسيون دو 3 جين. الوغ نبداو على بركة الله. L'exercice شنو كيقولنا؟ on a isolé indépendamment trois autres mutations TH, SP et VG vestigiales. Afin de localiser les mutations TH, SP et VG, on a effectué le croisement suivant. Alors, le croisement الأول هو هذا. donc درنا هاد les souches mutantes مع اون سوس سوفاج وعطاتنا واحد الاف ان ا. دونك درنا سوس سوفاج مع هاد لي سوش ميطونط وعطاونا هاد الاف ان ا. صافي. هنايا عاوتاني بدلنا، ما درناش اس بي، درنا تي اش، وهنا عاوتاني في جي باش نشوفو هاد لي جين. دابا شنو الغرض من ليكزارسيس؟ نشوفو هاد لي جين كيفاش دايرين مع هاد لي دو جين، واش يسون ليي يسون انديبوندون، لا ديستونس اللي بيناتهم. صافي. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال ليكزارسيس. قبل ما نبدا نجاوب عليه، دونك اللي عنده شي مشكل في لي باز ديال باش يخدموا لي زيكسيرسيس وداكشي كله، يمشي للبلاي ليست راه مسميها جينيتيك 1 ويبدا من المونو ايبريديزم، دي ايبريديزم، تري ايبريديزم، ويشوف داكشي راني شارح فيه داكشي مزيان ان شاء الله تفهموه. الوغ هنا درنا هاد لاسوش ميطونط مع لاسوش سوفاج، عطاتنا اف 1 ا. هاد اف ا شنو غنديرو؟ قالك ابخي 3 tests cross ont été réalisés sur les générations f1. Les résultats obtenus sont résumés dans les tableaux ci-dessous. alors هاد الطابلو اللي كتشوفوا به ديال هذا، دونك درنا f1 a مع واحد لاسوش ميطونط، حيت تيست كروس شنو كيقولنا واحد الاف ان اللي ما كنعرفوش لو جينوتيب ديالو اكزاكت، مع واحد لاسوش ميطونط اللي غتعاوننا اننا كنعرفوا لو جينوتيب ديالها. دونك باش كنعرفوا هاد لو جينوتيب ديال اف 1 اكزاكت، الوغ داكشي علاش كنديروه مع واحد لاسوش ميطونط اللي معروفه. وايضا هذيك لاسوش ميطونط كتعطينا ان سول غاميت، يعني كتعطينا 100% من غاميت واحد، دونك ما كيكونوش بزاف ديال لي غاميت. داكشي علاش كنديروها في تيست كروس. الوغ غادي نمشي ندير اف 1، غادي ندير هاد لو كروازمون مع لاسوس سوفاج، غيعطيني اف 1 ا، وهاد اف 1 ا ندير له ان تيست كروس مع واحد لاسوش ميطونط، وغادي يعطيني هاد لو طابلو. هذا هو ليكزارسيس بالنسبه ليهم كاملين. الوغ نمشي نجاوب عليه. ها هما لي كيسيون اللي عندي. قالك pour chacun des trois croisements pris séparément déterminer le génotype exact de chaque F1. donc هاد ال F1 هذا représenter le test cross، يعني زوج دير un croisement entre F1 et la souche métante، وعطانا les génotypes et les phénotypes et tous les gamètes produits par la F1 et expliquer les différences d'effectifs de phénotypes obtenus à l'issue de ce croisement test. calculer les distances qui séparent les gènes. alors غادي نشوفوا la distance كيفاش نحسبوها. وقالنا estimer l'interaction dans la portion du chromosome où sont situés les gènes liés. donc غادي نشوفوا l'indice ou bien le coefficient de coïncidence ou l'interaction في هاد السؤال هذا. après قالك dessiner la carte génétique de cette région en positionnant les 5 gènes. صافي. دونك نمشيو نجاوبوا عليها. Alors, هذا هو le premier croisement. donc P1 قالنا souche mutante مع une souche sauvage عطاتنا F1A sauvage, donc de phénotype sauvage. يعني باللي le sauvage, le caractère sauvage مثلا هو اللي دومينو، حيت هو اللي باننا في la descendance كلها كانت sauvage. donc F1 est hétérozygote de phénotype sauvage. donc le sauvage هو اللي دومينو. hétérozygote حيت غتهز من لو جينوتيب من هذا والجينوتيب من هذا. غادي نديرو انتربريتاسيون كروموزوميك. دونك غنمثلو هاد اس سي او بي، انا اس سي او بي، وهادو هاد
اسبي هذا قال لك اون ايزولي انديبوندومون 3 اوتر ميوتاسيون. دونك نديروه انديبوندون هاد الساعه تنشوفوا نحسبوا لي ديستونس ونعرفوا كيفاش يكون. اسبي فوا لا سوس سوفاج هي هادي. دونك نديرهم بلس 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 بلس. علاش انا درتهم مليح؟ حيت في ليكزارسيس كيف ما كتشوفوا هاد لي دو سوندون ما عندهمش 25% 25%. دونك ils ne sont pas équiprobables. داكشي علاش لي صافي الا كانوا بحال كلشي 25% راه نديرهم انديبوندون وما يكون عندي لا ديستونس لا والو، حيت يكونوا بعد انديبوندون مفرقين. الوغ هذا درنا هادو. دونك نجيب الاف هذا غادي يعطيني 100% ديال اس سي او بي اس بي الغاميت، وهذا يعطيني 100% ديال هذا. دونك غنجي نكتب اف ان ديريكت هو بلس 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 اس سي او بي و اس بي. غادي نكتبهم ماشي مشكل. هاد الساعة هادي غادي نلصقهم ومن بعد غادي نشوف حتى نخدمهم ونشوف. الوغ هنايا هاد غادي نجي ندير له ان كروازمون واحد لاسوش ميوطونط. لاسوش ميوطونط هي هادي، هي اللي فيها جينوتيب 100% 100% ميوطونط qui porte les génotypes récessifs C E B S B. دونك ملي غادي ندير ان كروازمون هذا يعطيني 100%. دونك هذا سي ان تيست كروس 100% ديال هاد الغاميت، وهذا غادي يعطيني 2 على بويسونس 3 غاميت اللي هي 8 غاميت. علاش؟ حيت عندي 3 جين صافي. لو كانوا عندي 2 جين في الدي هيبريديزم يعطيني 2 على بويسونس 2 اللي هي 4 غاميت. الوغ قبل ما نجي نكتب لي غاميت ديالي نمشي نقارن، نمشي ندير اوردوني لي جين، سيتادير غنرتب هاد لي جين. باش نرتبهم كاين واحد الطريقه اللي بسيطه، نقارن لي غاميت بارونتو اللي هما هادو مع لي غاميت ديال دوبل ريكومبيني. غادي نجي نكتب لي بارونتو هنا وغادي نكتب هادي بلس بلس بلس، ونجي نكتب هذا دوزيام غاميت اللي هو اس سي او بي اس بي، وغادي نجي نشوف هنايا فينا هما لي دوبل ريكومبيني. كيف ما كتشوفوا هنا لي بارون هما لي بلي نومبرو، هما هاد 369 و 378، ولي دوبل ريكومبيني غير بلوبسيرفاسيون نعرفهم. دونك هي هادي وهادي لي غاغ لي قلال بزاف، ولي زوط غادي يكونوا دي ريكومبيني واحد بلا ريجيون 1 واحد لا ريجيون 2. ما نقدرش نجبدهم هكا حتى نرتب لي جين ونجبدهم. الوغ هنايا غادي نقارن، غادي نجي دابا مثلا انا نقدر اف ان ديالي نجبدو غير من هنايا بلا ما يقول لي نقدر نجبدو. كي ندير غنمشي نشوف لي بارون لي غاميت بارون صافي، نجي نكتب هذا اس سي او بي اس بي، وهاد 370 راه هو بلس بلس بلس. دونك لو فينوتيب اللي كيبان هو بلس صافي. نقدر نجبد لي بارون ديالي هما هادو، وهادو اللي كتشوفوهم هنا هاد اس سي او بي هنايا اس بي هي بلس. دونك بلس ما كيكتبوهمش، كيكتبوا غير هكا. شنو كيبان في لو فينوتيب بحال هذا اس سي راه هي اس سي بلس بلس، ولكن هما كيكتبوها اس سي صافي. دونك غادي نمشي، دونك وريتكم كيفاش نقدر نجبد اف ان غير من هنا حيت لي بلي نومبرو. دونك غنمشي نقارن لي غاميت مع لي ريكومبيني. غنشد هذا دوبل ريكومبيني اللي هو اس سي او بي بلس، وهاد الدوبل ريكومبيني الاخر اللي هو بلس او بي اس بي. الوغ دوبل ريكومبيني الاول نشوفوا واش يجيني مع هادي. دونك هو قلنا اس بي يعني بلس بلس اس بي، دونك بلس بلس اس بي. ولو دوزيام هو اس سي او بي. دونك اس سي او بي بلس، نجي نكتبو هنا اس سي او بي بلس. دونك غادي نجي نقارن، كيقول لي بلي لي جين كي سون يعني اللي كيكونوا هنا، يعني باغ اكزومبل هنا فين كاين الاختلاف؟ كاين غير هذا وهذا. دونك اللي فيهم الاختلاف هادو ياك، وهذا وهذا. دونك هادو اللي فيهم الاختلاف هذا هو اللي كيكون لو جين دو ميليو. دونك غادي نمشي نولي نكتب لي غاميت بارونتو ديالي،
وغادي نرد الاس بي او ميليو. دونك كي غادي يرجع هاد بليس بليس غيبقى هو بليس بليس بليس، ولكن هادي راها هي بليس راها ديال الاس سي بليس يعني دومينو، وهادي ديال اس بي بليس، وهادي ديال او بي صافي. دونك وهذا يبان فيه دونك اس بي تدخل الميليو، اس سي اس بي اي او بي. دونك هكا لي جين، دونك هادو هما لي غاميت بارونتو كي كيبانوا لي صافي. من بعد غادي نمشي نجبد لي غوكومبيني و لي غوكومبيني في لا ريجيون 1 و 2. دونك غنجي نكتب لي غاميت هكا باش نفهمكم مزيان لي غوكومبيني كي نديرو نجبدوهم. هادو هما ديال لي بارون، باردون اس بي هنا وهنا او بي. لي غوكومبيني في لا ريجيون 1 هما هادو صافي. دونك لي غوكومبيني في لا ريجيون 1 هي بلس اس بي او بي. انا غادي نكتب الفينوتيب ديريكت هو اس بي او بي، هذا غوكومبيني الاول. لو دوزيام هو اس سي بلس بلس، نجي نكتب اس سي ديريكت لو فينوتيب. لي غوكومبيني نيميرو 2 هما اللي يسوبي ان كروسين اوفر في لا ريجيون 2. دونك هي بلس بلس او بي، نجي نكتب او بي هنا، وهنا اس سي اس بي بلس اس سي اس بي بلس. دونك هذه هي لي دوبل غوكومبيني غادي يتبدلوا، ما يبقاش دوك الاولى حيت بدلنا لا بوزيسيون، و بيان هذيك ديال الاس بي رجعت في لو ميليو. لي غوكومبيني هما كيزون سيبي دو كروسين اوفر في لا ريجيون 1 و لا ريجيون 2 لي دوبل غوكومبيني. دونك هي بلس اس بي وغادي يطلع هي اس بي، و اس سي بلس او بي هي اس سي اس سي او بي. دونك هنا انا نمشي وندير لي بروبورسيون ديالي راه باينه دابا. دونك نمشي ندير لي غوكومبيني هي اس بي او بي، نمشي نقلب عليها هنايا. دونك اس بي او بي ها هي اس بي اس بي بلوتو فين راه اس بي او بي. دونك غنجي نكتب وحدها 63 في لا ريجيون 1، عاوتاني نمشي نقلب على اس سي اللي في لا ريجيون 1 هي هادي هي 67، نكتب لي بروبورسيون حداهم وصافي النومبر ديالهم. مثلا عاوتاني ديال لا ريجيون 2 هما هادو. دونك اس سي اس بي و او بي، و او بي في لا ريجيون 2 راها هي هادي صافي. ولي دوبل غوكومبيني عاوتاني صافي. دونك هادشي اللي كاين في هادشي باش درنا لي كروسين اوفر وداكشي. دابا من بعد لا كيسيون اللي موراها، من بعد ما ونقدروا بحال هكا انا درت لو فينوتيب، نتوما غادي ديروا وحدها عاوتاني واحد لا كولون في الطابلو ديروا لو جينوتيب باش نختصر وصافي باش ما يطلعش لا فيديو طويل. مورا غادي نمشيو نديروا لي ديستونس. دونك لي جين كيفاش عندي دابا؟ عندي اس سي وعندي حداها اس بي وعندي او بي ياك. لي ديستونس اونتر غنبدا باس سي اس بي. دونك هنايا في لا ريجيون 1 وقع لي ان كروسين نوفا، هنا لا ريجيون 2 دونك اس سي اس بي. دونك لا ديستونس من اس سي اس بي هي لي بورسونتاج تاع لي روكومبيني في لا ريجيون 2 بليس لو بورسونتاج تاع لي دوبل روكومبيني سور لو نومبر. شحال عندي التوتال 1000، ها هي 1000 دروزوفيل. يمكن هادي عندكم دروزوفيل فوا 100. دونك سور 10 بورسونتاج تاع لي روكومبيني نمشي نحسبو شحال قلنا هي 67 زائد 63، ولي دوبل روكومبيني 5 زائد 6. دونك سور 10 سور 1000. المهم اختصرت وصافي. غنمشي نحسب ونولي. الوغ هي 14.1 سنتيمتر. وعاوتاني ندير من اس بي او بي. دونك اس بي او بي هي بورسونتاج تاع لي روكومبيني في لا ريجيون 2 بليس دوبل روكومبيني على 1000 فوا 100. دونك هي عطاتنا 12.3 12.3. ومن اس سي او بي هي بورسونتاج تاع لي روكومبيني في الان بليس لي بورسونتاج تاع لي روكومبيني في لا ريجيون 2 بليس جوج في لي دوبل روكومبيني حقاش عندنا جوج وصافي. وتقسموا على 1100 تعطيكم التوتال، تعطيكم 14.1 زائد 12.3 وما تعطيكم التوتال. وتمشيو ديروا تشوفوا
ديروا لا ديستونس نيشان، دونك هذه 14.1. دونك غادي ديروا واحد ليشيل وديروا لا كارت فاكتوريال ديالكم وتمثلوا لي جين ديالكم. دونك لي جين كاع ليي علاش؟ حيت قل من 50 سنتيمتر. يعني الا كانت خرجت لنا شي وحده شي ديستونس ما بين وحده وحده اكثر من 50 سنتيمتر، مثلا هذه خرجت لنا اكثر من 50 سنتيمتر، دونك غادي نقولوا بلي لي جين سون انديبوندون، هما فيزيكمون يسون لي فيزيكمون، ولكن جينيتيكمون كيكونوا بعاد، كنحسبوهم بعاد. دونك بحال اس بي او بي، هذه او بي مثلا جايه هنايا غادي نمثلوها انديبوندون على هاد لو جين. صافي. دونك كيفاش ديو فكره؟ صافي ودي. وهنايا دابا خرجوا لنا لي اس سي اس بي و او بي. الوغ كاين شي مرات ما كي راه كاينين بعدا في دوك لي زيكسيرسيس دو بريباراسيون ما كيعطيكمش، ما كتعرفوش لي روكومبيني في لا ريجيون 1 ولا ريجيون 2. الوغ شنو كديروا كتمشيو باغ اكزومبل في هذا. غنجي نكتبو مزيان هادو نتاع لي بارون هادو، ياك. كتشوفوا مثلا انا بغيت نحسب لا ديستونس من اس سي اس بي، ياك. كنشوف لي روكومبيني اللي وقعوا لي ما بين اس سي و اس بي، لو كروسين اوفر اللي وقع لي في هاد لا ريجيون 1 شنو هو؟ لي غاميت غيكون عندي هو بلس اس بي و اس سي بلس، هادو هما لي غاميت. هنايا غنمشي نقلب عليهم في هاد لو طابلو اللي خدمتو ديجا. غادي نجي بحال هذاك بلس هذاك فينوتيب هو هذا، غنجي ندير لي غاميت، ومن لي غاميت غنمشي نقلب على اس سي بلس. ها هي، ها اس سي بلس، ها وحده هي 67 روكومبيني ان، عاوتاني بلس اس بي هي هادي، ويخصني واحد اخر اس سي بلس نمشي نقلب عليه هو هذا، ها هو في لي دوبل روكومبيني، و بلس اس بي هي هادي 6. لا ميم شوز ديروها بالنسبه لهذا في لا ريجيون 2. دونك هو بلس او بي و اس سي بي بلس، نمشي نقلب عليهم، وعاوتاني من اس سي او بي هي اس سي بلس و بلس او بي غنمشي نقلب عليهم. ولكن هنا ردوا البال، بحال اس سي بلس و بلس او بي راه خص تكون ماشي هي هادي. نورمالمون هي نوريكم شي اكزومبل، هي هادي مثلا اس سي في بلاصتها و بلس في بلاصه ديال او بي، ماشي تكون اس سي، ماشي هادي غلط. فهمتوا؟ دابا نمشيو نحسبوا لانتراكسيون هي واحد ناقص لو كوفيسيون دو كوانسيدونس. لو كوفيسيون دو كوانسيدونس هو لي دوبل روكومبيني طي اللي كان نورمالمون لي اوبسيرفي وي اوبسيرفي على التيوريك انا غادي نمشي نحسبها. دونك اوبسيرفي عندي هما 5 زائد 6 هي 11، و التيوريك غنمشي نحسبها. دونك التيوريك هي الوغ التيوريك هما هذيك لا ديستونس اللي حسبناها هي 14.1 sur 100 fois 12,3 sur 100. Donc on va nous donner alors 14.1 sur 100 fois 12,3 sur 100 تعطيكم شي 0.017 اللي هي 1,7%. المهم حنايا بغيناها في ميل بالنسبه لميل موش، تعطينا شي 17 شي حاجه. المهم عليه استيمو دو 17. دونك هادو هما لي دوبل روكومبيني تيوريك. الوغ نمشيو نديرو نحسبو لو كوفيسيون دو كوانسيدونس. صافي نديرو 11 على 17، 11 على 17 تعطينا 0,65. والانتراكسيون القاعده ديالها هي موان كوفيسيون دو كوانسيدونس هي 0,35. بالبورسونتاج نضربها في 100 هي 35%. الوغ تقولوا بلي لو بحال هادي بروميير كروسين اوفر وهذا دوزيام كروسين اوفر. لو بروميير كروسين اوفر il va diminuer la production du deuxième crossover de 35%. صافي هذه هي l'interprétation ديالو. نمشيو دابا لو دوزيام كروازمون. دونك كيف ما كتشوفوا درنا اس او بي تي اش فوا واحد لا سوفاج اللي تكون بلس بلس بلس
عطاتنا ان اف ان اف ان بي. دونك لا ميم شوز بحال الاول بحال الزوج بحال الثالث، غير هنايا هذا مبدل وصافي. هذا لو كاركتير تي اس صافي. دونك غادي يعطينا واحد اف ان بي دو فينوتيب سوفاج صافي كي بورت لي دو غاميت، هذا و ميتونت لا سوش ميتونت و لا سوش سوفاج. دونك هادو هما ملي درنا ان تيست كروس يعني اونتر اف ان بي لا سوش ميتونت عطاونا هاد لي بروبورسيون. دونك هادو هما لي غاميت بارونتو، هاد 180 190، وهادو سو سون دي ريكومبيني اللي غادي نشوفو لا ريبونس ديريكتومون بلا ما حيت باينه ماشي شي حاجه. الوغ هذا هو اف 1. دونك اف 1 نديرو مع واحد لاصوش ميطونط. شنو غادي يعطينا؟ الوغ شنو قالنا هنا في الكوريجي؟ دونك la F2 on obtient 4 classes seulement au lieu de 8 et les gènes C, SCTH sont toujours liés. Donc SCTH sont toujours liés en fonction 6 et ne peuvent pas être séparés par un crossover. Donc ils sont très proches l'un de l'autre. On a un linkage complet entre SC et TH. Donc les gènes SC et TH se comportent comme un seul gène. D'après les effectifs, les parentaux sont SP, SCE, BTH, les derniers plus sont nombreux. Donc le génotype des parents, les SCTH, donc le génotype des parents SCE, BTH ou plus, هاد SC ou TH se comportent comme un seul gène. Alors, il a dit que les gamètes les parentaux هما هادو. Donc SC BTH. ولكن حنا إلا درنا هاد الاحتمال ديال SC و TH ils se comportent comme un seul gène، يعني نحسبوهم جين واحد مع EB. دونك إلا درنا هاد الاحتمال دونك درنا SC TH EB plus. الوغ إلا درنا باغ اكزومبل ان كروسينوفر، يعني كان عندنا هنايا دونك اس سي تي اش، غيكون عندنا شنو في كروسينوفر؟ دونك شنو يعطينا اس سي تي اش بلس ياك، وغادي يعطينا بلس او بي. دونك بلس او بي. دونك لو فينوتيب ريسبونسابل هنا هو اس سي تي اش، وهنايا هو لو او بي. دونك هداك الشيء اللي عندنا في لي ريكومبيني هنايا صافي. دونك هذا هو اللي ريكومبيني عندنا اس سي و تي اش. داكشي علاش il se comporte اس سي تي اش comme un seul gène. دونك عندنا un linkage complet donc entre SC et B. Ils ne peuvent pas être séparés par un crossover. Alors pour calculer la distance entre SCTH et EB, donc هذا مع ال EB، donc نديرو pourcentage ديال combiné sur le total اللي هو 500 fois 100، donc عطاتنا 26 سنتيمورغان. نمشيو لو تيست كروس نيميرو 3. دونك شنو قالنا هنا؟ قالنا SC EB VG fois une souche sauvage عطاتنا F1C. دونك F1C مع تيست مع une souche mutante عطاتنا F2C بهاد لي بروبورسيون اللي كتشوفوهم هنايا. الوغ هذا هو لو كروازمون ديالنا. دونك هادي F1C مع une souche mutante. الوغ هنا كيف ما كتشوفوا لي بروبورسيون ماشي كيما لو بروميير كروازمون اللي كانوا باينين لي بارون باينين لي ريكومبيني وداكشي. هنا عندنا غير لي بارون اللي باينين دونك سون لو بلي نومبرو. هنا ما عارفينش هنايا فين كاين لو كروسينوفر في لي ريجيون. دونك ما عندنا حتى شي فكره. حنا اللي غنجبدوهم ويعاونونا باش نكالكوليو لا ديستونس اونتر لي جين ونعرفوا لا بوزيسيون ديالهم. الوغ انا كنصيحه قبل ما نخدموا ليكزيرسيس حولوا هادو لدي جينوتيب، سيتادير بحال بلس ردوها بلس اس ردوها اس سي بلس باش يعاوننا باش نجبدوا لي ريكومبيني ديالنا. الوغ هنايا غادي نبدا نخدم. الوغ باش نجبد لي ريكومبيني في لا ريجيون 1 اللي هنا، دونك لي ريكومبيني في هاد لا ريجيون شنو هما؟ لي ريكومبيني عطاونا هاد لي غاميت اس سي بلس اي بلس او بي. انا بغيت غير ما بين اس سي و او بي صافي. دونك هما اس سي بلس اي بلس او بي.
انا هاد اس سي بلس يو بلس او بي. دونك باش ندير بور كالكولي لا ديستونس اونتر اس سي او بي هي لي بورسونتاج تاع لي ريكومبيني على التوتال. عندنا 1000 فوا 100. الوغ انايا هاد لي بورسونتاج تاع ريكومبيني نمشي نقلب فين عندي اس سي بلس يو بلس او بي. هنا غادي نمشي نقلب هنايا اس سي بلس ها وحده. ها اس سي بلس هي 68 ياك انا كلشي. اس سي بلس و بلس او بي. دونك ها بلس او بي ها هي. دونك ها 62. اس سي بلس ها هي ها 60 بلس او بي ها 70. هنا ما عندنا لا اس بلس اس سي بلس لا بلس او بي. دونك هي 68 زائد 62 زائد 60 على 70. نجي نكتبها هنا. دونك هي 68 زائد 62 زائد 60 زائد 70 على 1100 على 10. va nous donner 26 centimes. صافي. نمشي دابا ما بين او بي و في جي. جو في كالكولي لا ديستونس اونتر او بي اي في جي ياك. الوغ نشوف هنا عندي او بي بلس و بلس في جي. دونك غادي نكتب، نجي نكتب هنا لي غاميت او بي بلس بلس في جي. غنمشي نقلب عليهم في لو طابلو. ها هو لو طابلو ديالي. نمشي نقلب على او بي بلس و بلس في جي. دونك فين راه او بي بلس هي هادي ها وحده. دونك هي 70. ندير واحد الكولور ديفيرون. او بي بلس تاعي 182 بلس في جي ها هي 188 و بلس في جي هي هادي 60. دونك هي 60 زائد 70 زائد 182 زائد 188 sur 1000 على fois 100 هي sur 10. نمشي نشوف شحال تعطي. لوغ elle va nous donner 50 سنتي مورغان. ردوا معايا البال مزيان هنايا. كتبقى لي وحده اللي ما بين اس سي و في جي. دونك اس سي بين اس سي و في جي. دونك هي لي كومبيني هما اس سي بلس بلس في جي. نمشي نقلب عليهم في لو طابلو عاوتاني. هنا مثلا باش حيت هنا بزاف اللي كيغلطوا في هادي. دونك باغ اكزومبل هنايا هذا غير ان اكزومبل بلاصه ديروا هنا او بي. هنا مثلا اس سي حنا الا بغينا اس سي بلس ما ناخدوش مثلا عندي اس سي هنا وبلس هنا. لا، ناخد الاس سي هنا والبلس بلس اللي كاينه في البلاصه ديال في جي. صافي لا ميم شوز هنايا. و بلس في جي نمشي للبلس اللي كتشد البلاصه ديال اس سي، ماشي بلس لاصقه في الفي جي ولا. دونك اللي كتشد البلاصه ديالها. صافي. الوغ نمشيو نديرو لابليكاسيون هنايا. دونك شنو قلنا اس سي بلس و بلس في جي. دونك اس سي بلس ها هي وحده. دونك هادي وها هي اس بي بلس اس سي بلس 160. باش نشوف اس سي بلس واحده اخرى. ها هي ماشي هادي غلط. بلس في جي ها هي عاوتاني و بلس في جي ها هي. هادي هي. دونك 68 زائد 62 زائد 182 زائد 188 هي زائد 62 زائد 182 زائد 188 زائد 10 حتى هي تعطينا مهم تقريبا 50 سنتي مورغان. الوغ لقينا اونتر اس سي او بي لقينا 26 سنتي مورغان. اونتر او بي اي في جي لقينا 50 سنتي مورغان. اونتر اس سي اي في جي لقينا 50 سنتي مورغان. سيتادير بلي اس سي اي او بي غادي يكونوا لي ياك. اس سي او بي غادي يكونوا لي و الاو بي و الفي جي ماشي لي. دونك حيت عندنا لو بورسونتاج نتاع لا ديستونس و بيان بورسونتاج ديال ريكومبيني 50% و بيان 50 سنتي مورغان. دونك او بي و في جي يكونوا انديبوندون سيباري. وحتى اس سي و في جي دونك سي لا ميم شوز. دونك هنا وقعنا entre اس سي او بي وقعنا ان براساج انترا كروموزوميك. و entre او بي اي في جي ما يكون عندنا ان براساج انتر كروموزوميك. هنا انترا
وهنا انتر حيت انديبوندون صافي. دونك هادو هما لي جين كيفاش نمثلوهم في التالي. Alors, pour conclure, قالك dessiner la carte génétique de cette région en positionnant les 5 gènes. يعني هذا هو l'objectif ديال l'exercice انه باش نعرفوا la position des 5 gènes. Alors, d'après le premier croisement لقينا باللي entre SC et SP 14 centimorgane 14,1 ولا بحال هكا، و entre SC et EB لقينا 12 centimorgane. في deuxième croisement لقينا باللي SC et TH se comportent comme un seul gène. دونك هذا هو le deuxième exercice عرفنا به هادشي. بقى يبقاو لي ديسونس هما هادوك. لو troisième croisement عرفنا باللي لا ميم شوز، يعني لقينا SC entre SC et EB كاين 26 centimorgane، ولقينا باللي لو في جي elle est très éloignée، donc يكون في واحد كروموزوم اخر ولا المهم très éloigné de SC et SP صافي. دونك هذا de SC et EP. هذا هو لوبجيكتيف ديال ليكسيرسيس. دونك باش نعرفوا اول حاجه عرفنا SP و TH في الدوزيام كروازمون و الفي جي في لو troisième croisement.